السلام عليكم متتبعينا الاوفياء، زبائننا الكرام. طلعونا شوية باش ندير لكم ال live. الله يستركم خاوتي، عندنا اليوم سلعه جديدة ان شاء الله. طلعونا شوية الله يستركم، partage partage partage. نبداو معكم سربيته. كاين اليوم عندنا سربيته كبيرة promotion، راهي solde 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 solde. هام ليك les modèles، هام ليك les modèles و les couleurs تاعها. هاي ليك خاوتي، هادي سربيته دارت تاع 50,000 للحبه، زوج ب100,000 خاوتي. هام ليك تاع باكستان، حاجة شابه شابه بالبزاف و qualité، كمية محدودة خاوتي، كمية محدودة تاعها. هاي ليك اختي خاوتي السرابت فيها بزاف les couleurs، عندها solde كبيرة وحاجة شابة، qualité تاع باكستان، حاجة شابة بالبزاف كيما راكم تشوفونا. فيها بزاف les couleurs، ال rose، ال grenat، كيما تشوفوا ال vert بال blanc، فيها بزاف. كاين البيضة تاعها تاني. هاوليك هاي ليك 50,000 الحبة، زوج ب100,000 خاوتي. مرحبا بكم. هاوليك هم les couleurs. عندنا سلعة جديدة تانيك، هاي ليك تاع كوزينة تانيك، كما تشوفوها. هاي ليك كيما راكم تشوفو لهنا، هاي ليك هاي كوزينة خدمة جديدة، les motifs. هاهم ليك les motifs تاع كوزينة شابين بالبزاف خاوتي. هاهم ليك كيما راكم تشوفو هنايا les motifs بزاف شابين. بارطاجيونا خاوتي الله يحفظكم. هاهم ليك كوزينة les motifs بزاف شابين. هاهم ليك خاوتي بلاصة اختي في تيارت في برانطو، في محل 31 numéro. هاهم ليك خاوتي كيما راكم تشوفو لهنا، هاهم ليك les modèles بزاف شابين تاعهم خاوتي. هاهم ليك هادو ما دارو 170,000، 3 pièces خشينة وشابة بالبزاف. هاهم ليك les couleurs شابين، فيها بزاف les couleurs، les couleurs تاع يوم معاهم شابين بالبزاف، شابين شابين بالبزاف. شوفوا هذه شحال شابة الله يبارك. هاوليك شوفوا هذه شابة تاني، فيها بزاف les couleurs. هاهم ليك خاوتي، هاهم ليك les couleurs تاعهم. هاهم ليك خاوتي les couleurs تاعهم. والناس اللي ما لحقتش على الدراهم وما داوش الدراهم سامحونا الله يحفظكم. كاين ناس قاو بالبزاف وما لقاوش الدراهم تاع 50,000، الله يحفظكم وسامحونا بالبزاف. جبنا لكم اليوم promotion هذيك solde تاع 50,000 تاع السربيته. غدوه ان شاء الله ارواحوا تلقاونا فاتحين ان شاء الله على 9. السربيته هذيك 50,000 قلت لكم خاوتي، وهديه 170,000 تاع واسمو تاع الكوزينة، 3 pièces حاجة شابه. وكاين تانيك تاع عندنا تاع salle de bain تانيك شابه بالبزاف تانيك، هاي اللي كنت نوريها لكم. هاهم ليك عندنا هديه، هاهي عندك ال grenat بال doré تاعها، هديه فيها 5 couleurs. عندكم ال noir هذه تاني شابه، هاي ليك ال couleurs تاعها كاع شابين. هذه تاع salle de bain 3 pièces، هاي ليك. عندكم ال gris هذه، هذه باش، وهاي ال bleu تاني اختي شابه بالبزاف. هاي الكوات كاين ليك وحده وسومتها اختي، يعني 230، 820، 550، وحده السومه تاعها. جوزو مرحبا بكم ونوريكم les modèles. هاي ليك هي تاع واسمو، هادو هما les couleurs اللي فيها. وهكذا خاوتي هديه دارت، هذه درنا لها 150,000، 3 pièces، حاجة شابه بالبزاف. هكذا خاوتي عندكم هادينا وعندكم تاع الكوزينة، هاوليك هذيك 3 pièces درت 170,000. عندكم سربيتا solde اللي وريتها لكم دوكا، هاوليك les couleurs تاعها، هاوليك هاوليك les couleurs تاعها، هاوليك couleurs هادو ما قايتك. هديه درت 50,000، زوج ب100,000 خاوتي. هاوليك وكمية محدودة خاوتي، ماذا بكم تجو على البكري ان شاء الله. هكذا خاوتي والله يحفظكم وميرسي عليكم. وكاين اللي الناس خصاوني على حانوت تاع بليده والسلعه، كاين سلعه اللي كاينه هنايا ما تلقاوهاش في بليده، كاين تلقاوها في بليده ما تلقاوهاش هنا، وكاين اللي تلقاوها كيف كيف. هكذا خوتي الله يحفظكم وميرسي عليكم والسلام عليكم، تصبحوا خير غدوه ان شاء الله. الله يحفظكم والسلام عليكم، شكرا صح.